ثانك يو. هلا في المطعم. الحين لسه ما بنتغدى، بس شكله الأكل محترم يعني بيجهزوا الغداء. أهم شيء الغرفة حلوة ونظيفة، فأنا تعبت من الخناقات معاهم. حتى بتحجز عن طريق الأونلاين وبيعطوك يعني غرفة مش نفس الغرفة اللي أنت حاجزها. السلام عليكم ورحمة الله. نحن اليوم في فيتنام، في هانوي عاصمة فيتنام، ورايحين حاجزين رحلة علشان نروح لواحدة من أشهر الجزر اللي موجودة هنا، وهي جزيرة هالونغ. فهالونغ هذه في كتير يعني رحلات ليها، ففي يوم واحد وبتدفع تقريبا 1,900,000 دون الفيتنامي، وفي رحلة بتدوم ليلة واحدة ويومين. فهي اللي حاجز أنا سعرها 2,900,000، وبعدين تاخذ معاها يعني وجبة الغداء ووجبة العشاء. الصبح يعني تاخذ معاها وجبة الإفطار ووجبة الغداء، وبعدين ترجع بكرة المساء. فأنا هذه اللي حجزت، بس أنا حجزت برضو غرفة مستقلة، لأنه السعر هذه المبيت اللي واخدين بهذا السعر راح يباتوا في غرف مشتركة، فأنا طلبته على غرفة مستقلة. فدفعت تقريبا 4 مليون، اللي هي تقريبا حسبتها تقريبا $150، يعني فيها الرحلة كل شيء داخل، وبرضو فيها الغداء والعشاء اليوم، وفيها بكرة الفطار والغداء، وفيها كل الاكتيفيتيز، زائد في غرفة برايفت. فلما اوصل ان شاء الله على هناك فراح اشارك معاكم الغرفة وكل شيء. فاخذكم جولة هنا. اول محطة يوقف فيها الباص، ففيها الكثير من الفيتناميين هنا. زي ما بتعرفوا فيتنام اكثر السياح حتى اللي فيها من دول اسيوية، فزي ما بتشوفوا وانت ما تعرف الفرق بين الصيني او الفيتنامي، فكلهم يعني بالنسبه لي شبه بعض. ما اقدر افرق اقول هذا فيتنامي او هذا صيني او هذا تايلندي، ما ادري اذا هذول كلهم يعني فيهم ناس تانية. فاحنا عندنا في المحطه الجميله هذه. بالنسبه للباصات اللي جايبيننا هم هذول واقفين هناك، خلاص نوقف 15 دقيقه وبعدين نكمل معاكم الفيديو. وخصوصا انا كان بدي اخلي الفيديو بدايته لغاية ما اوصل على السفينة، بس ما دامت واقفين هنا فنشارك معاكم برضو الاجواء هنا في فيتنام، عشان برضو تشوفوا هيك الحياة او اللايف ستايل تبع الفيتناميين. فهيك المكان هذا فيه سندويتشات، فيه سوبر ماركت، فيه مقهى، فيه كل شيء. يعني محطة استراحة جميلة، فيه حمامات، كل شيء موجود. فهيك جولتنا الصغيرة لمحطة الاستراحة فيتنام، محطة نظيفة ومتوفر فيها كل شيء. فبصراحة أنا الحين ما بدي ولا شيء، كل شيء عندي في أول محطة. فإذا بعدين احتجنا أي شيء فراح أخذه، بس الحين يعني أنا مش محتاج أي شيء، لسه أخذت فطوري في الفندق. وهون وصلنا على أول محطة، وقفونا هون وقال لك يا سيدي راح يجي قارب سريع يشيلنا من هنا على مكان تاني، وبعدين نركب باص تاني علشان نوصل للمركب الرئيسي هناك. زي ما بتشوفوا فيه تلفريك، يعني ما أدري هذا وين بيودي. وهون يعني راح تكون محطتنا الأولى. جايين هنا نستنى، هاي مكتوب عليها هاوسين ويتنج جيتس، يعني زي ما تقول هيك محطة الانتظار تبع الضيوف. زي ما تشوف هذول شكلهم برضو سياح آسيويين، يعني مش زي جواء المحطة هيك. ونحن راح نقعد نستنى البوت تبعنا هنا. خلونا ندخل داخل ونشوف كيف الأوضاع.
خلاص الحين اجى مركب صغير راح يودينا ممكن نص ساعة وما ادري، بعدين نركب في باص ثاني يعني رحلة. هون بتشوفوا هذا بحر فيتنام، يعني شوية لونه رايح للأسود مش زي وقت البوسفور اسطنبول. يا ثانك يو. Glad to see you, my friend. Glad to see you. ثانك يو. هذا شو شايل هذول جروب، فخلونا ندخل يلا. هنا خلف هناك احس كيف جوا، شو فيه كيف الجو حر جوا والله كنت راح اوقع. خليني اروح قدام اخر شيء. سوري. بتشوفوا هنا مقعد السواق واحنا قاعدين جنبه على طول، بس شكلنا راح نترشرش مية هنا لأنه في فتحة، فشكلنا راح نتعبى مية الله أعلم. السواق فتح هذا وراح ننطلق جهتنا اللي أنا مش عارفها، بس المهم هيك الطبيعة في فيتنام زي ما تقول هيك فاتحين تكييف أو شيء. يا سيدي قال لك هذا سبيد بوت بس سرعته تقريبا 20 كيلو في الساعة، يعني لو ما كان سبيد بوت ما أدري والله كم راح تكون السرعة تبعه، يعني راح تكون 10 كيلو في الساعة وهيك شكله يعني من داخل هيك. وفي مقعد ورا نحن رايحين، هذا السواق تبعنا عنده نقص حاد في النظر الأجواء. بعد ما ساق بينا 10 دقائق وقف هنا، والحين ممكن نروح يعني نركب في باص ثاني. هيك الأجواء طبيعة، المراكب واقفة هنا صافة، وهنا راح نحصل باص ثاني راح نركب فيه. خلينا نشوف يعني نشوف شو التفاصيل وكيف راح تكون تبعنا. يعني أنا ما عندي أي فكرة، بس رايح هيك يعني حسيت شوية بالملل، فقلت ليش لا أروح أشوف لي أي رحلة هيك أطلع فيها، لأنه صراحة ال3 أيام اللي قعدتها في فيتنام مملة شوية وهيك. وبعد المركب طلعنا الحين في باص ثاني هيك، يعني راح نشوف ممكن بعد في ساعة تانية على القارب الكبير اللي راح نركب فيه. خلوكم معانا تاني نشوف شو اللي جاي. يعني أنا بصراحة ما عندي أي فكرة، بس رايحين وخلاص خلينا على الله. Other people, because today totally our group have maybe 36 people. We will go to the second table. Okay. المهم قال لك يا سيدي انه راح جروب تاني من مكان تاني بعدين يروح على المركب، لانه الجروب اليوم العدد تبعه تقريبا 36 واحد. فخلونا نشوف، نحن مو مشكلة، نحن بنتفسح وبرضه انا يعني راح ابات، راح اقعد هناك لغاية بكرة، فراح اشارك معاكم التفاصيل كلها. خلوكم معنا. طلعنا هو يزمر، اصحاب الدراجات هذول بده يدور هنا مدمنين على الزمور، يعني كل شوية يزمر هيك فاضي بيزمر. تشوف مدينة هانوي يعني جوا المدينة والله وضاع يعني لا يتخيل، كله بيزمر كله بيزمر، فيش احترام لقوانين السير، يعني البايكات كتير يعني الموتوسيكل كتير. المهم هذا وضعنا في فيتنام. هذه الأجواء هنا على جنبات الطريق، يعني سبحان الله البلد كلها مي، يعني دائما تلاقي هيك زي المسابح هيك، يعني تلاقيها في كل من على طول الطريق المي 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 سبحان الله. ولو اني يعني الحين 3 أيام انا هنا ما مطرت بالمطر. المهم اليوم الجو حلو وسخن وما فيه مطر، وهذا احلى شيء. وقفنا في هذه المحطة، هذا الباص تبعنا، فالحين راح يشيلون الشنط وبعدين راح نطلع على مركب، والمركب هذا راح يودينا على مركب تاني. يعني هذه مش الأخيرة، فلسه حناخد مركب، ومن المركب هذا راح يودونا على المركب الكبير. فيعني الحين تقريبا 4 ساعات الرحلة، يعني من يوم ما طلعت من الفندق لغاية الحين 4 ساعات. خلينا رايحين، علشان هيك أنا حجزت 2 وليلة، علشان في عندهم رحلة تروح الصبح وترجع بالليل، بس تتبهدل يعني راح تقضي لك 4 ساعات رايح و4 ساعات جاي، يعني وما راح تشوف شيء، يعني راح تقعد الرحلة يعني 2 ساعات مش أكتر. هيك الأوضاع. قال لك يا سيدي تعال هنا واستنى
عاد احنا بنستنى ممكن المركب يكون في مكان هنا. المهم الأجواء جميلة هيك، يبين لك جبال في نهر زي هيك. ويعني أنا ما عندي فكرة على وين رايح ولا وين راح يودونا، راح نستكشف المكان مع بعض. هذول التيكتس تبع البوت، وممكن هذه المحطة تبع الفيري أو نركب. واحنا رايحين في الطريق يعني وقفنا تاني في هوستل وشلنا تقريبا ما يعادل 2 كيلو من الباك باكرز تاني. خلونا نشوف شكلها من هون المدخل، بس لازمها تيكت. نستنى هذا المكلف عشان يجيب التيكت. والحين أعطونا التيكت هذا، ندخل من هون علشان نروح للمركب تبعنا. كله بيعطي التيكت هنا. بس هيك يعني احنا داخلين نشوف، فنحن داخلين على المركب تبعنا يودينا على المركب الكبير، واللي هو يعني احنا حاجزين عليه وكذا. يعني الحين يعني تقريبا 4 ساعات ولسه ما وصلنا. ففي ناس حاجزين يوم واحد، فما بظن يعني يوم واحد كافي. الحمد لله اني حجزت يعني ليلة مبيت في الباخر، عشان حسيت انه يوم واحد يعني راح يكون شوية تعدي 4 ساعات رايح و4 ساعات جاي، فمش كافي. هذول كلهم يعني سياح جايين على فيتنام، ممكن رايحين على نفس الوجهة، فهيك. وهذا المركب تبعنا الأول اللي راح يودينا على المركب الكبير اللي ما أدري أنا وين صف. المهم منظر جميل، طبيعة خلابة، كل شيء لغاية الحين كويس، كل شيء مزبوط. راح برضو أشارك معاكم رقم الشركة السياحية اللي حجزت معاهم، خلي لكم الواتساب تبعهم إذا حدا بده يعني يسوي نفس الرحلة حصل شركة السياحة. مهم هذا المركب الصغير الأول، بعدين على مركب ثاني. المهم وصلنا على المركب حقنا. خلاص عرف اسمي. المهم داخلين على المركب نستكشفه معاه هيك يعني مركب تاني. دخلنا له شكله فيه غرف هنا، فيه حمام ودش وكل حاجة. المهم هيك بيكون المركب يتحرك ولا لا. هذا اللي جابنا، هيك المنظر هنا. وراح أكمل معاكم كل التفاصيل تبع الرحلة بعد شوي. Thank you. Hello. رئيسي هذا المركب الرئيسي زي ما بتشوفوا، ففي مزيكا راح أخلص أو راح أشيل المزيكا بعدين. يعني راح يكون المكان اللي راح فيه، لأنه الحين وقت الغداء، فوجبة تبع الغداء هنا. المهم في المطعم. Can I have your guys' attention, please? Welcome aboard. Welcome to Hawaii, guys. What a beautiful weather, yeah? Yeah. This is the best ever. Yeah. It's not raining. It's not too hot yet. So we do everything with this kind of weather. All the activities. Yeah. And I would like to introduce myself. My name's Leo. اسمه ليو. And I am here with you guys for the whole trip, 24 hours. So during the trip, if you need anything, anytime, please let us know. Yeah. Okay. We are out here doing the best. Okay, thank The you. best for you, Leo, Lewis, and later Eric will join us. Yeah. Eric's now on the trip with other 10 people, and they will come back very soon this afternoon, and they will join you guys. Okay. Especially, I would like to present our drinks captain, Brian.
And I also leave my pint letter inside your rooms. Especially we have 3 public jacuzzis. You can use them during the day or nights. Yeah? 3 As long as جاكوزي you can use them. تقدر تستعملهم 24 ساعة. Relax in the biggest jacuzzi until like 2-3 in the morning. Hideaway tours, a great combination between the activities, the party, also relaxing. So that's why the bars totally shut down up here by 1 o'clock. So no more music up here by 1. But afterwards, you guys just keep partying in the biggest. You guys smoke and drink there, but not inside the rooms. No weed, no marijuana here. It's illegal. We do not do anything. كلهم القزبرة ممنوعة. So fun, but also safe. Safety first. And this is the most important. I need you guys to listen carefully. We are now on the boat, on the water. So we are strictly follow the captain directions. Captain takes responsibilities for our safety here. He knows exactly where and when it's safe for us to do things. We're not allowed to go into the water without his permission. راح يعطونا شيء نعبيه في ورقة تانية. وقعنا ورقة في الباص، والحين في ورقة تانية راح نوقعها. المهم ثانك يو. شو تشيكين فورم؟ هذا لازم نعبي معلوماتنا لأنه زي الفندق هذا. الحين لسه ما بنتغدى، بس شكله الأكل محترم يعني بيجهزوا الغداء. هنا الحين الناس بتدفع ديبوزيت عشان المشروبات، لأنه قال لك هنا ما بيتعاملوا بالكاش. تدفع ديبوزيت ويعطوك أشياء تقدر تعطيهم حق البار، يعطوك أي شيء بدك تشربه. فنضيف أول شيء هذا الغداء، نشوف كيف العملية تبع الديبوزيت هذا. هيك يعني تاخذ الصف وتروح تدفع ديبوزيت، يعطوك اشياء تبقى تعطيها هنا، تاخذ لك عصير، تاخذ لك اي شيء حسب المشروب اللي حاطين ورقه باسعار المشروبات. المشروبات مش غاليه، الكحوليه تقريبا $3، اللي بدون كحول $2. هيك يعني اذا بدك صودا او شيء وكولا والاشياء هذه بس $1 يعني 25,000 تقريبا دولار. هنا 50,000 $2، هنا 75 $3، يعني مش غاليه كتير. فزي ما بتشوفوا كان حلو. وبرضو لما السفينة الكبيرة هذه تحركت، نحن ما أدري وين رايحين، بس المنظر جميل ويستاهل الزيارة. راح أتحرك شوية صور. والله المنظر جميل جدا، مناظر رهيبة هنا. على نفس تقريبا الجزر التايلاندية اللي هي مثلا جيمس بوند والأشياء التانية، فنفس الشيء يعني نفس الستايل. طلعت الحين شوية برا بعد ما أخذنا الغداء. تشوف يعني هناك في شواطئ يعني نفس الستايل تبع تايلاند الغرب، يعني زي كوفي في والجزر اللي موجودة والجيمس بوند، يعني تقريبا نفس المنظر. هذا اسم السفينة هايدواي كروز. بعدين إن شاء الله راح يعطونا الغرفة، راح أشاركها معاكم. فأنا أخذت برايفت روم. بالنسبة لغرفتنا هي هذه الميتين، راح ندخل نشوفها مع كله برايفت روم. التانيين كلياتهم يعني بيكونوا غرف مشتركة. اللي بده برايفت روم بيعطوه نفس هذه، يعني بتزود تقريبا $40 على مبلغ الشيرينج روم. فخلينا نشوف معاكم. بتشوفوا هنا في فراش يعني دبل، برضو في فراش صغير، يعني حتى 3 أشخاص ممكن يشاركون نفس الغرفة. في حمام عزكم الله حلو برضو. هنا في فوطة، في كل شيء. هنا برضو ممكن تسبح وانت تتفرج على المنظر تبع البحر. نطلع انه في برضو بلكونة، راح نطلع على البلكونة نشوف اجواء برا. وما شاء الله ما شاء الله حلوة منظر هنا وانت نايم، فقدامك المنظر هذا. بس الثاني دايما الكذب لازم يكون، الثاني موريني جاكوزي وموريني كل شيء، بس هنا ما في جاكوزي. هذا بلكونة يعني ممكن تطلع
على البلكونة من هون. الثاني موريني جاكوزي، بس هذا شكله الباخرة كلها ما فيها جاكوزي. المهم ما علينا، أهم شيء الغرفة حلوة ونظيفة. فأنا تعبت من الخناقات معاهم، حتى بتحجز عن طريق الأونلاين وبيعطوك يعني غرفة مش نفس الغرفة اللي انت حاجزها. هنا برضو بتاخد قهوة شاي والكتل واثنين مية، والغرفة ما فيها فريزر. فيها سيف بوكس، هنا معطينك سيف بوكس، معطينك شبشب، ومعطينك هذا حق الغرق إذا السفينة غرقت تلبسه. برضو فيها تكييف، واللي هو أهم شيء هنا. تمام، يعني ناقصها الجاكوزي. هداك وراني جاكوزي في الغرفة، فخلاص أنا تعبت من الخناقات معاه. أطلع تاني أتخانق معه وأقول له وين الجاكوزي. تعبنا والله العظيم. تحجز أونلاين وبتلاقي الغرفة مش نفس اللي هي موجودة في الصورة. بيعطوك غرفة تانية، أو بيعطوك قديمة، أو بيعطوك شيء، أو بيحطون صور قبل 4 سنين وحالة الفندق خربت. وبعدين بتيجي انت بتلاقي انه الغرفة تعبت خلاص. المهم راح نشارك معاكم كل الفعاليات اللي راح نعديها، فخلوكم معانا. واذا مو مشترك في القناة سوينا اشتراك. فعاليات اللي راح نسويها في المركب هذا، والله تعبان بدي شوية انام. المهم استريح واكمل معاكم. والله هذا كله في فيتنام، يعني الجمال هذا كله في فيتنام. راح نعدي فيه اليوم كله ان شاء الله. يعني هذا منظر الغرفة، يعني وانا قاعد في السرير مطلع جميل. هذا كله في هانوي، جمال الطبيعة. والله شيء جميل جدا. With my phone. With my phone better. وصباح الخير. صحينا اليوم الثاني. شوفوا ما شاء الله، يعني المنظر يعني لا يصدق. الحين الساعة 8 الصبح، 8:15 دقيقة بالضبط. في السفينة هذه برضو بيوفروا الفطار، فنحن راح نطلع شارك معاكم الفطار من فوق. الحين راح يزبطوا لنا اومليت. قلت له حط 3 لانه البيض عندهم شويه صغير. 3 بيضات. ايش البيض هذا؟ هنا في شويه سلطه، ما ادري هناك شو فيه. المهم الفطور بسيط. هناك في صحن فواكه، هنا مربى زبده.
ده بريد. هنا في نقانق ونودلز، يعني هم بيفطروا بالنودلز في هذا البيت. وهنا فاضي والله، ممكن ناس فطرت يعني تقريبا الفطار، يعني أنا من آخر الناس اللي جاية تفطر. حاولنا يعني ننوع الفطار بس يعني كويس، خدنا عصير. في برضه هناك اللي هو القهوة، أشياء تانية اللي بده قهوة ياخدها من هناك. ودائما المنظر الحلو على جنبات السفينة كله. وبعدين لما بتخلص الإفطار تروح على آخر السفينة، راح يعطوك كاياك زي هدول وتروح تعمل بيه جولة. الناس بلشت تاخد الكاياك وتنزل على البحر. أنا بصراحة بدي بس لي قهوة وأقعد قدام هذا الماء. سويت تعبان شوية واليوم عندي تشيك أوت من هنا، فقلت أحسن لي أريح وأتأمل في المنظر الجميل هذا. بديش تاني أروح أتعب مع الكاياك هذا. فزبط لي قهوة، قاعد قدام المنظر الجميل هذا، يعني بتأمل. بس في ناس زي على الكاياك بس معظمهم حطوا الكاياك وناموا فيه. أنا مهم أنا استمتع بجمال المنظر هذا، يعني بديش أضيع ولا ثانية ما استمتع فيها بجمال الطبيعة هنا. تسوي تشيك اوت من الغرفة، تطلع من الغرفة حاطين لك الغداء، تاكل تاني وبعدين خلاص انا اقعد اريح استنى الباص ارجع تاني على العاصمة تبع فيتنام اللي هي هانوي. فهيك كانت يعني رحلتنا اليوم، فنشوفكم ان شاء الله في الفيديو. لا تنسونا من الدعم واللايك والسبسكرايب. Bye. Goodbye. Thank you. Goodbye. باي باي. ثانك يو. باي. Goodbye. Goodbye. See you. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. I'm already bothered. She might physically die to do that. Bye. Stay up. Both side. Both side. This letter or this letter or over there.